سلامي لكم ثاني وثالث ورابع، يا عنية لها عالراس قدر ومقام. يا سلامي لكم ثاني وثالث ورابع، يا عنية لها عالراس قدر ومقام. من فؤادي ومن خاطري بالود نابع، وتحية على كل من حضر للعزام. يا سلالات فيها الأصل والحلم طابع، يا سلالات فيها الحلم والصدق طابع، والشجاعة بها ميزة وضرب الحساب. من بلد اسمها منقوش فوق الطوابع، أرض الأحقاف والأشراف وأحفاد سام، اللي رماها الزمن في يد من لا يرابع، واتعبوها وخانوها عيال الحرام. اللي رماها الزمن في يد من لا يرابع، واتعبوها وخانوها عيال الحرام. واصبحت مجبه وديانها والروابع، واصبحت مجبه وديانها والروابع، كل شيء زين فيها قد تحول حطام. والسياسي يحدث والمواطن يتابع، وهم مرسوم بين الحرب هو والسلام. والسوا حالنا مثل اللي والسوينا كما المجذوم ذي باي قابع، والجذم غلق اطرافه ودق العظام، وقوة الزند والساعة تجي في الاصابع، والاصابع مددها في عظام البهر. قال يا سلامي لكم ثاني وثالث ورابع، يا عنية لها عالراس قدر المقام. سلامي لكم ثاني وثالث ورابع، يا عنية لها.